سيد الرئيس، أعضاء هيئة التحكيم الموقرة، ماثل أمامكم أحمد نصر وزميلي الفاضل أحمد الحسيني حاضران عن المحتكم المشتري. واسمحوا لي قبل أن أبدأ أن أتمسك بحقي في الرد على الخصم. إن الحق بدون أساس لا يكون حقا، وإنما يكون إثما وزورا وعدوانا. وقد جئنا اليوم إلى ساحة حضراتكم معنا كل الأسس وكل التي تثبت حقوق موكلي. سيد الرئيس، حتى لا أستبيح وقت حضراتكم فسأضع بين أيدي عدالتكم الخطوط العريضة حتى تستوضحون منها ما لموكلي من حق فيما فاته من كسب وما لحقه من خسارة. سأبدي دفعي فيما يتعلق باللون، أما زميلي فسيكمل الدفوع المتعلقة بالمقاعد والعجلات. تبدأ وقائع هذه القضية منذ أن رد الخصم بالقبول على تصنيع 500 مقعد في 15 من شهر مارس لعام 2012، حيث أن موكلي كان قد طلب منه ذلك في الأول من نفس الشهر لنفس العام، على أن يتفقوا على المسائل الجوهرية الخاصة بالعقد فيما بعد. وقد حدث ذلك فيما بين موكلي والخصم في العشرين من مارس لعام 2012 في دولة المغرب. وقد حدد في الاتفاق نوع الخشب والموديل واللون. أكرر سيدي، اللون كان الأخضر الفاتح. وقام موكلي بدفع نصف الثمن عند بداية العقد، على أن يدفع الباقي بعد شهر من التسليم، وذلك مؤكدا على حسن نية موكلي المنصوص عليها في الفقرة السابعة من الاتفاقية في مادتها الأولى، في المادة السابعة فقرتها الأولى. وقد تجاهل موكلي بذلك كل ما قد قيل له عن إهمال وسوء عمل البائع، ولكنه لم يكن على دراية بالكارثة التي ستحدث. فحين أرسل موكلي فنيين لفحص البضاعة والتأكد من الشروط المذكورة في العقد طبقا لما أعطته المادة 38 من حق في فقرتها الأولى بنصها على المشتري أن يفحص البضاعة بنفسه أو بواسطة غيره في أقرب ميعاد ممكن تسمح به الظروف، كانت الطامة الكبرى. أرسل الفنيين تقريرهم بأن المقاعد أو الصفقة غير مطابقة للشروط والمواصفات المنصوص عليها في العقد، فكانت المقاعد باللون الأخضر الغامق، واللون المطلوب كما ذكرت هو اللون الأخضر الفاتح. فبالله عليكم، كيف يمكن أن يتحمل ذوي الاحتياجات الخاصة بإحساسهم المرهف هذا اللون الغامق؟ بناء على ما تقدم وبالعودة للمادة 30 والتي تنص على يجب على البائع أن يسلم البضائع والمستندات المتعلقة بها، وأن ينقل ملكية البضائع على النحو الذي يقتضيه العقد وهذه الاتفاقية، وأيضا بالنظر إلى مفهوم المطابقة الوارد بالمادة 35 فقرتها الأولى والتي تنص على البائع أن يسلم البضائع، بضائع تكون كميتها ونوعيتها وصفاتها وكذلك تغليفها أو تعبئتها مطابقا لأحكام هذا العقد. نجد أن الخصم قد تجاوز في حق موكل، قد خالف مفهوم المطابقة الوارد بالمادة سالفة الذكر، وقد فعل بموكلي فعلا لم يتحمله الموكل. فالموكل يعمل لصالح ذوي الاحتياجات الخاصة.
أما فيما يتعلق بالمقاعد والعجلات فسأترك لموكلي تبيان ما لديه حتى نوضح لكم حق موكلي نتيجة ما فعله البائع من إهمال وسوء ولا مبالاة. شكرا للأستاذ الزميل. حضرات السادة المستشارين، سيد الرئيس، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى صدق الله العظيم. واستنادا لقوله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود صدق الله العظيم. سيد الرئيس، بعد هذا العرض الوافر للوقائع دعونا دون أن نضيع الوقت في وقائع أخرى لا قبل لنا بها. فالأصل العام أن البائع والمشتري جمعت بينهم علاقات تجارية على مدار 4 سنوات مضت تتعلق ببضائع يتم استخدامها فعليا في سبيل ذوي الاحتياجات الخاصة. ودعوني أنوه إلى أن موكلي لا يعمل إلا في مجال شراء وبيع المنتجات والبضائع التي يحتاجها ذوي الاحتياجات الخاصة. سيد الرئيس، إن ذلك عمل نبيل من موكلي يسعى من خلاله ليس من خلاله يسعى إلى تحقيق الربح، وإنما يسعى إلى مكافحة العجز الذي أصابهم. سيد الرئيس، أكررها، إن موكلي لا يسعى لتحقيق الربح، وإنما يسعى إلى مكافحة العجز الذي أصابهم. سيد الرئيس، ولو كانت البضائع لغير ذوي الاحتياجات الخاصة لما كان موكلي قد أبرم العقد، حيث قصد موكلي قصدا نافيا للجهالة. قصد موكلي قصدا نافيا للجهالة لأن هذا العقد يتم إبرامه لذوي الاحتياجات الخاصة. سيد الرئيس، إن ذوي الاحتياجات الخاصة منطقيا يحتاجون إلى مقاعد لتسهيل حركاتهم، وبالتالي يجب أن تكون تلك البضائع تحوي عجلات لتسهيل تحركاتهم داخل الحدائق المنزلية. سيد الرئيس، أما عن الرسالة الإلكترونية التي أرسلها موكلي ليذكر البائع فيها بأن تلك البضائع سوف يتم استخدامها لصالح ذوي الاحتياجات الخاصة، إنما هو تذكير وليس إيجابا جديدا يستلزم من الخصم أن يردوا عليه بقبول جديد. سيد الرئيس، ما الذي قد يدفع موكلي إلى إرسال تلك الرسالة؟ سيد الرئيس، إن موكلي أرسل تلك الرسالة بناء على تعاملات سابقة فيما بينهم. نعم، هناك تعاملات سابقة فيما بينهم منذ 4 سنوات كما قلت. ولعل السؤال الذي يطرح نفسه، من أين أتى موكلي بالبريد الإلكتروني؟ على الرغم بأن الاتفاقية في نص موادها نص المادة 8 الفقرة الثالثة قد نصت على أن الفاكس والتلكس يعتبران في مقام الكتابة، ولكن موكلي خلال علاقاته مع ذاك الخصم فلجأ إلى وسيلتين أخرى كانت هما الفاكس والبريد الإلكتروني، وعلى الرغم من ذلك فلم تعترف بهم تلك الاتفاقية. ولكن سيد الرئيس، دعني أقولها إليك، إن تراضي الطرفين حول تلك الوسيلتين هو ما جعلهما شرعتين قانونا. سيد الرئيس، إن التعاملات فيما سبق بين الطرفين وتحديدا في تلك الصفقة فإن موكلي قد صدر عنه إيجابا وتحديدا بتاريخ الأول من شهر مارس عن طريق الفاكس. نعم، طلب فيه ذاك القسم بتصنيع 500 مقعد لاستعمال ذوي الاحتياجات الخاصة. نعم، وعن طريق نفس الطريقة قد رد ذاك القسم أيضا مؤكدا على قبوله لتصنيع 500 مقعد. نعم سيد الرئيس،
خلال الاتفاقية لم ينصوا فيها على أن الفاكس تعتبر وسيلة للتعاقد، إلا أن العرف القائم بين الطرفين قد شرع تلك الطريقة ومن قبل، وبالتالي بناء على هذا فمن باب أولى أن يتم العمل بالبريد الإلكتروني لأنه هو لغة العصر. نعم، هو لغة العصر بناء على القاعدة القانونية التي مفاداها أن التجارة تقوم على سرعة وائتمان. نعم سيد الرئيس، لجأ موكلي إلى الفاكس وإلى البريد الإلكتروني كوسيلتي سرعة يمكن من خلالهما إبرام العقد وتنفيذ الصفقات بأسهل طريقة، معتمدين على القاعدة القانونية التي أكررها للمرة الأولى والثانية والألف أن التجارة تقوم على سرعة وائتمان. ومن الشواهد على حسن نية موكلي سيد الرئيس أنه قام بإرسال تلك الرسالة الإلكترونية مؤكدا فيها أن هذه الرسالة ليست مكملة للعقد ولا تضيف شرطا جديدا، وإنما تؤكد على شرط منطقي، وهو أن العجلات أن البضائع يجب أن تكون حاوية للعجلات. نعم سيد الرئيس، فكما ذكرنا من قبل وأكررها أيضا للمرة الثانية والمليون، إن موكلي لا يعمل إلا في مجال الخاص بالبيع وشراء البضائع الخاصة بذوي الاحتياجات الخاصة. سيد الرئيس، أما الطامة الكبرى التي واجهت موكلي، وهي تحديدا بتاريخ 22 من شهر أكتوبر لعام 2012، ولكن الطامة الكبرى أصابت موكلي وتحديدا بتاريخ 18 من شهر أبريل، حينما أرسل خبراءه للكشف عن تلك البضائع، ولكن التقرير قد جاء مغايرا لما تم الاتفاق عليه. سيد الرئيس، إن كان الاتفاق قد تم فيه على لون محدد وعلى مواصفات محددة وعلى شروط محددة، إلا أن الخبراء قد أكدوا عكس ذلك، فقد جاءت البضائع خالية للون المتفق عليه، وقد جاءت خالية دون ورود العجلات. سيد الرئيس، بناء على ما اتضح أن البائع قد أخل بالعقد وخالف التزاماته المنصوص عليها واعتماده، ولكن سيد الرئيس الموكلي لم يكن ذلك من جانبه ولا تقصيرا من جانبه، وإنما قد أدرك ذلك بناء على خبرة سابقة للبائع، فلم يذكر أيضا، أعترف أنه لم يذكر شرط العجلات في العقد، ولكنه اعتمد خلال العرف السائر بينه وبين الخصم على أن كافة البضائع التي تم التعامل فيها بينه وبين ذاك الخصم كانت لابد أن يتم ورود البضائع فيها بعجلات، لأن موكلي أكررها لا يعمل إلا في مجال ذوي الاحتياجات الخاصة. نعم سيد الرئيس، حيث أخل وهنا ما اتضح خلال تقرير الخبراء أن ذاك القسم قد أخل بالتزامه بعدم المطابقة، وذلك وفقا للنص المادة 35 الفقرة الأولى منها، والتي تقضي بأن تكون البضائع من حيث كميتها ونوعيتها وأوصافها وتغليفها إلى غير ذلك وفقا لما يتم النص عليه في العقد. هيئة التحكيم الموقرة اعتمد الموكل على خبرة البائع وتعاملاته السابقة مع البائع، وبالتالي احتاج أولا بعدم مطابقة البضائع التي يريد البائع التنصل منها، وهو أن تكون المقاعد مزودة بعجلات، تأكيدا على أن موكلي يعمل في مجال بيع وشراء البضائع التي يحتاجها ذوي الاحتياجات الخاصة. ومن ثم ووفقا لنص المادة 25 الفقرة الأولى منها، والتي تقضي بأن موكلي له الحق الكامل في التعويض، التي تقضي بأن موكلي قد لحقه ضرر جوهري جراء تخلف البائع عن تسليم بضائع لها تمام المطابقة مثلما تم الاتفاق عليه في العقد. هذا هو مضمون النص. سيد الرئيس،
بناء على ما تقدم وبناء على ما تم ذكره من وقائع ومن دفوع. فدعني أختم الطلبات. سيد الرئيس، أطالب أولا بأحقية موكلي بالحصول أو بإلزام ذات القسم بتوريد بضائع تحوي نفس المواصفات ونفس الشروط التي تم الاتفاق عليها في العقد وفقا لنص المادة 46. ثانيا، أطالب بأحقية موكلي في التعويض المناسب جراء الكسب الفائت وجراء الأضرار التي لاحقته عن تلك الصفقة وفقا لنص المادة 74 والمادة 76 من اتفاقية فيينا للتعاون التجاري. سيد الرئيس، هيئة التحكيم المؤخرة بعد الاطلاع على أوراق الدعوة والإلمام بكافة وقائعها وحيثياتها وبعد الاطلاع على الوقائع بشكل كامل ومفرط وبعد الاطلاع أيضا على الطلبات، فإننا جئنا إليكم اليوم واثقين تمام الثقة بقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وأحقوا الحق إن كنتم مؤمنين، صدق الله العظيم. لكم منا جزيل التحية، ثبتكم الله، وفقكم الله، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.